نقاط الانقلاب اللي سؤالنا اليوم يقول جد نقطة تحول المنحني الدالة وفحص إشارة الميل المنحني للطرفين. يعني انطاني دالة يريد مني أنا أفحص إشارة الدالة وأجد نقطة تحول المنحني. الخطوة الأولى أنا راح أجي على الدالة، سواء انطاني هي واي أو انطاني هي اف الاكس نفس الشيء، ما عندي أي مشكلة. فمن يعطيني الدالة راح أجي أشتقها، لأنه هو ما معطيني تربيع، معناته راح أطلع النقطة بالمشتقة الأولى وليس بالمشتقة الثانية، لأنه ما أعطاني تكعيب. راح نجي نشتق الدالة لتصبح عندنا بهذا الاشتقاق، بهذا الشكل عفوا. 2 في 3 6 اكس ناقصا 6 راح تنزل لي الاكس يختفي تبقى عندي 6. بعد ما طلعت المشتقة اللي هي 6 اكس ناقصا 6 اجي اساوي المعادلة بصفر. بعد ما ساويتها بصفر راح اجي ارتبها، انقل السالب للطرف الثاني حتى اتخلص من الاشارة السالبة. فصارت عندي 6 اكس يساوي لي 6. بعدها لازم انا اطلع قيمة الاكس. بعد ما اطلع قيمة الاكس نقسم المعادلة على معامل اكس، بمعنى انه راح اقسم المعادلة على الرقم اللي موجود يم الاكس، سواء كان 6 4 3 اي رقم. بعد ما قسمت بقى لي الاكس بوحده. من يبقى لي الاكس بوحده معناته عندي انه المعامل مالته هو 1. زين. بعد ما طلعت انه المعامل 1 راح اجي ارجع اعوض قيمة الاكس وين؟ الدالة الاصلية. ليش اعوض بالدالة الاصلية؟ حتى اني اطلع قيمة الواي. راح اخلي بدال كل اكس قيمة الاكس اللي هو رقم 1 راح يساوي لي 3 في اكس، معناته 3 في 1 تربيع ناقصا 6 اكس راح يعطيني 6 في 1. اجي اول مرة نضرب ما داخل الاقواس، بعدين ارجع اضربه في خارج الاقواس. يعني راح يصير عندي 1 تربيع في 3 هو 1 تربيع هو 1 في 3 راح يطلع لي 3. اشارة الوسط تنزل، 6 في 1 هو 6. راح اقول 3 ناقص 6 راح يساوي لي سالب 3. اذا راح يصير عندي نقطة تحول. نقطة تحول المنحني اللي هو المطلب الاول راح يصير عندي 1 وسالب 3. اقدر اسميها هذه نقطة التحول. بعد ما طلعت هاي النقطة اجي افحص إشارة الميل، سواء هاي الإشارة متزايدة ام متناقصة. اجي ارسم خط الاعداد واوضح على خط الاعداد قيمة اكس، سواء كانت عندي 1 او 2 او 3. احددها، اخذ رقم اكبر من قيمة اكس. قيمة اكس عندي 1، اخذ رقم 2 3 4، المهم رقم اكبر. واصغر من اكس اخذ اي رقم يكون عندي اصغر من اكس. اخذ الصفر، ارجع اعوض منه، اعوض هنا بالمشتقة وليس اعوضه بالدالة. التعويض اللي يكون عندي بالدالة فقط هي قيمة اكس. من اريد اطلع قيمة واي انا اعوض بالدالة الاصلية. اما من اريد افحص الاشارات على خط الاعداد راح اعوض منه بالمشتقة. اذا اني انطاني اراد مني مشتقة ثانية لازم اعوضها بالمشتقة الثانية، اذا اراد مني مشتقة اولى اعوض بالمشتقة الاولى. اجي اقول له واي يساوي، اعوض الصفر. اذا صار 6 يعني شنو هاي منين جتني؟ هاي المشتقة نفسها 6 اكس ناقص 6 راح يصير عندي 6 صفر. 6 في صفر ناقص 6 راح يساوي لي سالب 6. اذا العملية هنا عندي تناقصت لانه عندي 1 صار عندي سالب 6. اذا راح اشر على الخط الاشارة السالبة وامضيها تحدب اللي هو راح يكون عندي شنو؟ تناقص، باعتباره تناقص هذا وهذا متساويين نفس الشيء، سواء تكتب تحدد تناقص ماكو مشكله. اجي اعوض الاثنين راح يصير 2 في 6 في 2 ناقصا 6. 6 في 2 راح يعطي لي 12 ناقصا 6 راح يساوي لي 6 موجبه. تمام؟ اذا اجي قيمه اكس هي 1 صارت 6. اذا هنا العمليه عندي صار عندي تزايد. اذا راح اجي اكتب تزايد. اذا هذا وهذا ايضا متساويين، اذا سواء تقاعد او تحدد نفس الشيء. زين. هاي الحاله الاخيره تكتبها ما تكتبها بكيفك، بس انت هنا عم تبين له
اذا انه الاكبر من واحد تزايدت واقل من واحد تناقصت. وسلامتكم. عاش